أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا وذا النون إذ ذهب
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدق الله